الوالد كينفض لنا الحليب اختي. كل واحد شنو كيدير؟ الا ما طابش الحليب انا عارفاك ما كاينش في سوقك. والله الا كلشي مشغول، ما كتحمي انا كنصايب الفطور، ما عنده ما يدار اختي، خير في المساعدة. الخير في المساعدة احسن. كيدعي كينخط كيدعي، حنا كاع اختي ما كندعيو. اول مرة نشوف بابا كينخط. الا طلع الحليب مزيان راه نعرفوه، الا تقور فيه الزبدة نعرفوه مرزاق. هادشي اللي كيقولوا، ما تقور فيه الزبدة نعرفوه ما مرزاقش، غير منحوس.